صباح الأنوار وجمعة طيبة على الجميع يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. هون يا بنات كان يوم جمعة مثل ما حكيت، فأكيد بدي أعمل القهوة إلي ولزوجي. طبعا أنا صاحية يعني قبله بكتير، بس كنت أستنى حتى يصحى عشان نشرب القهوة مع بعض. فجهزت القهوة وحطيت من كيكة تفاح اللي كنت عامليتها من أمس، يعني قطعة صغيرة كتير كتير كتير، ما كتر، بس هيك إنه إشي حلو مع القهوة، لأنه كنت ناوية برضه عشان عملت إلي لحالي مامونية، فحبيت إني أعمل له يوم الجمعة. والولاد طبعا بصحوا فترة الغداء، عشان هيك ما حسبت حسابهم، بس أنا وزوجي يعني فطرنا، بصحوا تقريبا عند صلاة الظهر. فهون جهزت قهوتنا وحلانا وراح إن شاء الله نكمل، يعني راح أكمل أنا روتيني معاكم خلال يوم الجمعة. طبعا يوم الجمعة أنا بحبه لأنه يعني أغلب الجمعة بكون مرتاحة من الغداء، بكون الغداء يعني يا جاهز على البيت يا برا، مثل ما دائما بنحكي إنه خلينا هيك يوم نرتاح. هدول الفناجين الحلوين على شكل تشيز كيك، مثل ما انتم شايفين بحبهم كتير، بحب شكلهم هيك ناعمين بشكل. احنا النسوان بنحب هالشغلات اكيد. طبعا هون يا بنات انا ما راح اعيد معكم التفاصيل، لانه سبق وعملتها معاكم وشاركتكم يعني وانا اعملها. بس اني طبعا ضعفت الكمية لا اكتر. كتير طيبة جد كتير والله، اللي ما بيعرفها بنصحكم تعملوها. شوفوا يعني اشي مغري، مو ولا لا؟ جربوها، جدا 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 طيبة، كتير زاكية والله. وفطرنا يعني الحمد لله. وهذا الغدا يا بنات كان تشكيلة رز من مطعم إيراني، غدينا والحمد لله. طلعت الجمعة وأول الطريق أكيد كرك. طبعا أنا طلعت مع بناتي الجمعة، لأنه زوجي كان عنده شغل، وكان يعني حتى لو قعدت معه مش رح يعني ننبسط مع بعض لأنه عنده شغل. فعبين ما خلص شغله قضينا يوم هيك مع بناتي. كالعادة مثل ما حكيتلكوا أنا بحب يعني أطلع معهم كتير. مين يعني الوحدة إلها أقرب من بناتها، صح ولا لأ؟ وأنا بحب أشارك معاكم يعني الجولة اللي بطلعها، حتى يعني تعيشوا الأجواء معايا. وطبعا أكيد إحنا كل واحدة يعني من بلد، كل واحدة من مكان، فحلو نتشارك مع بعض الأماكن والجولات، يعني من باب العلم بالشيء والأحيانا الاستمتاع والتسلية. حتى أنا يعني لما أتابع ناس وأشوف وين ساكنين وكيف أجواءهم، وين بروحوا وين بيجوا وين بيطلعوا، إيش بيتسوقوا وكيف أسواقهم، بستمتع كتير وبتسلى يعني. فحتى هاي بتعطي للإنسان يعني هيك إدراك أكتر إنه كيف الحياة ماشية بهاي البلد، كيف الحياة ماشية هناك، كيف كده، إيش أجواءهم، إيش الطبيعة عندهم، إيش الحضارة عندهم. فبالعكس يعني أنا بحس إنه توسعنا وتوسع إدراكنا، توسع معلوماتنا كتير من خلال هيك إنه بنصور لبعض وبنشارك بعض. فهذا أنا إشي بعتبره كتير كتير إيجابي. وهاي منطقة يا بنات اسمها الدفنة، كلها أبراج. طبعا سموها الدفنة لأنه كانوا طامين يعني جزء من البحر عشان يعملوا توسعة. كتير المكان حلو كتير كتير، وعلى البحر كله، يعني كل هاي الأبراج وأغلبها فنادق على البحر. أنا وبنتي الكبيرة بنحب الأماكن يعني زي هيك القعدات المفتوحة على بحر على طبيعة، بينما الصغيرة لا، بتحب الأماكن اللي هيك كوفيات مغلقة كده. أكيد فهمت علي.
فيعني هي اختلاف أذواق، يعني كل إنسان له ميول لإشي معين، سواء بالرغبات في الطبيعة أو في أي إشي كان في الدنيا. طلبت أنا قهوة باردة، كان خلاص مش عبالي إشي ساخن هالمرة، ما بعرف ليه، فكانت مثلجة طيبة. بنتي وبناتي التنتين طلبوا قهوة ساخنة معكسينة إحنا اليوم. وهون عم بفرجيكم المنظر، يعني كتير حلو، كتير كتير يعني كتير مريح النفسية لما واحد يقعد مكان مثل هيك، بياخد طاقة إيجابية. مثل ما دايما إحنا بنعرف إنه أماكن الطبيعة جنب البحر، جنب مي جارية، جنب شلال، أي مكان هو بيكون طاقة سلبية أكيد راح يكتسبها جسمه ونفسيته. طلبنا شغلات جدا بسيطة، يعني صحن تبولة ومعجنات ويا دوبك حتى كملناه، لأنه طبعا متغدين وكذا، بس إنه مع القعدة يعني بيكون كتير حلو مسلي. هون الأجواء بالليل طبعا بالنهار شكل وبالليل شكل، يعني إضاءة وحركات وكذا. بس أنا بضطر بعد يعني المقاطع أعمل لكم كتم، لأنه يا بيكون أغاني يا كذا، عشان يعني حقوق الطبع والنشر وهالقصص، فبضطر إني أعمل عليها كتم. ولا بحب حتى أعيشكم أجواء، يعني هون مثلا صوت الموج وكذا كنت حابة أخلي لكم إياه، بس كان في صوت أغاني فلازم إنه ما أخليها. يعني أجواء يعني جد بتخلي الواحد هيك يحكي لو أنام هون على الهوايات، من كتر ما هي يعني جد مريحة للنفسية، جد بتحسيها هيك يعني بتقلب مزاجك مليون درجة من كتر ما بيكون الجو. سبحان الله، ما هي الطاقة الإيجابية اللي بيكتسبها الجسم من هيك أماكن. ربنا سبحان الخالق ما خلق هاي الأشياء من عبث، ولا يعني سبحان الله بخلي الإنسان على طول بضيق وعلى طول هيك. لا، في أماكن إنه ممكن يروح يعني يروح فيها عن نفسه يعني، وياخد طاقة إيجابية ويروح على بيته بطاقة جديدة. فسبحان الخالق، حتى هاي الأشياء بتخلينا نتأمل على طول هيك نذكر الله، ويكون دايما لساننا عطر بذكر الله. هون مدخل المكان يعني حبيت أصور لكم إياه، حاطين هيك نافورة حلوة وزرع وشغلات مثل هيك، يعني ستايل طبيعة. هنا كنت أنا بدي أغراض برضه بسيطة، فبعد ما خلصنا هون بستنى بنتي تطلع السيارة عشان نمر على مول وأخذ بعض الأغراض اللي ناقصة. بتعرفوا البيت على طول مثلا بده خبز، بده كذا، بتنقص أشياء. إحنا بنسميه المطبخ شحاد إنه دائما مهما الواحد يعني جاب أغراضه للمطبخ بضل في إشي ناقص. طبعا أنا برضه هون حاطة كتم، لأنه بنتي اللي ورا دي جي، إحنا مسمينها دي جي متنقل، بتكون حاطة السماعات ومع ذلك صوت الأغاني بيكون واصل لعنا. بنتي السايقة الكبيرة نفس الإشي حاطة، يعني فالتنتين ما شاء الله فهاي جولتنا يا بنات. يعني مثل ما حكيت لكم إنه واحد هيك آخر الأسبوع يغير جو، يجتمع بعيلته، يكون يعني جو مع عيلته، عشان يعني هاي بتضلها أصلا ذكريات ما بتروح من البال أبدا. سواء أنا مثلا وكلنا وإنتي كلنا يعني نتذكر أيام أهلينا، أيام أبونا، أيام إخواننا، أيام أمنا، والله طلعنا والله عملنا والله، بتضلها راسخة في بالنا. ودائما الذكريات الحلوة نطبعها هيك بذاكرة أولادنا، عشان لما يكبروا يعيشوا على هاي الذكريات الحلوة، ويحاولوا إنه يطبقوها كمان على أولادهم. فأنتي شو بتزرعي بنفسية أولادك سبحان الله بتنعكس عليه مع أولاده، مع حياته، مع مجتمعه. هون بس هيك يعني فتنا وطلعنا تفرجنا شوي هيك على الملابس وكذا وطلعنا. هذا المول يا بنات اللي دخلنا عليه اسمه فيلاجيو، كتير كتير حلو، بس كان ناس بطريقة يعني مش طبيعية. برضو في أماكن مثل هيك يكون في أصوات ناس كتير وكذا، أكتملكوا الصوت.
يعني هون بالمولات ما شاء الله يعني ما بحطوا أغاني وضجيج وكذا بالمحلات، لا أبدا. إذا في محلات ممكن تكون موسيقى هادية كتير، أما أغاني وهيك لا لا ما في. بس إنه كان صوت الناس بطريقة يعني، لأنه ما شاء الله مليان. يعني في أماكن ما كنت أقدر أصور فيها، يعني احتراما للناس خاصة يكون بنات وكذا، وموضوع الخصوصية وبتعرفوا. ف يعني أستغل أماكن إني أقدر يعني أوجه الكاميرا وما يكون هيك بنات أو حدا مار عائلة أو كذا، يعني بتعرفوا مو حلوة. هون هاي المنطقة منطقة ماركات كلياتها، ما إلنا فيها يعني بس صورنا وطلعنا. مكان حلو يعني، حلو حلو، بس إنه الجمعة بيكون يعني الجمعة الخميس بيكون كتير عالم، كتير كتير كتير. تعرفوا الناس بإجازة وبدها تطلع تغير جو وكذا. ما شاء الله كل المولات الجمعة يعني مهما كان عددها كبير كلها بتكون فل، حتى الباركينج بصعوبة حتى يعني لقينا مكان. عجبني هذا الباص، هيك البالونات اللي عليه ألوانهم هيك حلوة كانت ناسقة مع بعضها كتير. هذا محل شوكولاتة. يعني شو كنت أقدر مثل ما حكيت لكم، شو كنت أقدر يعني أقتطف لقطات ما فيها هيك بنات وكذا وهيك أصور. هون وصلنا السوبر ماركت وبرضه نفس الإشي كان ملان ملان. شوفوا الفراولة على شكل قلب حب. هاي الأشياء أنا بحبها، البلو بيري، التوت البري، الفراولة، كتير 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 بحبها. هون كنت بدي ملوخية فكنت عم بدور على الملوخية، فصورت لكم برضو بعض الشغلات اللي بالثلاجات مثل الدوناتس، أنواع المعكرونات، هالشغلات يعني اللي بتكون بالثلاجات. طبعا أنا بحب كارفور لأنه دايما بكون عامل عروض على الورد، فبتعرفوني بقاومهاش أبدا. هون أشياء هيك رمضان وأجواء رمضان وكتير كتير حلوة كتير، والله سبحان الله أجواء رمضان. وهذا محل ورد برضو حبيت أصور لكم فيه الورود. ويلا يا بنات كل واحدة تاخد وردة. سعيد قلبكم إن شاء الله. إن شاء الله ما هيك عيونكم تشوف إلا الورد وتشوف الجمال وتشوف الراحة النفسية يا رب. ندعي لبعض بهالأيام الفضيلة، الله يهدي بالي وبالكم يا رب، بال كل المسلمين. هون خلاص طلعنا. هذا البرج اسمه برج الشعلة يا بنات. وهون أخذنا عصير على الطريق. كنا في المول حكينا يعني ليه ما أخذنا معنا عطشانين وكذا، بس هيك خلاص هيك تناسينا أو نسينا، فأخذنا عصير من الطريق. بنتي اللي ورا ما بدها كانت نكهة على فراولة أظن، والنكهة الثانية كانت على مانجا. وهنا طريقنا يعني راجعين للبيت. هذا كله خلاص طريق الرجعة للبيت. يعني المنطقة اللي أنا عايشة فيها في مسافة بينها وبين الدوحة تقريبا 20 دقيقة تقريبا بالسيارة. هون زوجي كان جاع خلاص أكل الرز بجوعه، فحطيت له جبنة بيضة. يعني يا بنات عشا كتير كتير خفيف، جبنة خيار بندورة فراولة وموز. وكنا جايبين المطعم الإيراني خبز إحنا بالأردن نسميه مشروح، كتير طيب يعني مناسب مع هيك أكلات. فعشا خفيف يعني تعشى. أنا بس أكلت من الفراولة. لهون يا بنات بنهي يومي معاكم، بستودعكم الله، تصبحوا على خير. سلام.